مساء النور والسلام عليكم. نتمنى تكونوا قضيتوا نهار جميل. هاد الليلة هادي كنوجه نداء آخر، نداء للدولة المغربية. دائما كنتمنى أن المقررات التعليمية في مواد التاريخ والجغرافيا يتعاد فيها النظر. الدولة مطالبة اليوم قبل أي وقت مضى أنها تستدعي الناس اللي مختصين في التاريخ وتجلس معاهم الأرض وتقول لهم ديروا لنا مقررات اللي يحكيو الحقيقة لوليدات المغرب. وليداتنا وليداتنا لازمهم يقراو التاريخ كما هو، يقراو الحقيقة ديال النزاع ديال الصحراء المغربية مع الجزائر. كيفاش ناض النزاع، علاش كاين هذا النزاع، علاش الجزائر كتعتبرنا عدو كلاسيكي، وعلاش حنايا فاش قرينا ولا جينيراسيون ديال الجيل ديالي والاجيال اللي قبل مني ما عمر حنايا الدوله المغربيه قررتنا ان الجزائر عدو. العكس، انه جار من الجهه الشرقيه وكانت ديما علاقات مزيانه. ما قريناش ديك الحقيقه ديال اننا عندنا جار، ضد تماما داكشي اللي كنتو كتعاودوا لنا، انه جار يكن لنا العداء والحقد والكره والكراهيه، وهذا الشيء على من كيربي ولادو. الدوله المغربيه لازمها تقري المغاربه الحقيقه وتعطيهم التاريخ كما هو، وتعاود لهم الحقيقه ديال الحروب اللي ناضت، حروب ديال امكالا واحد وامكالا جوج، حرب الرمال. خص المغاربه يعرفوا هذه الحقيقه، يعرفوا علاش ناضت هذه الحرب، يعرفوا بان المغرب كان كيدافع على واحد التراب ديالو، وجات واحد المرتزقه عطاتها فرنسا الحكم في واحد المنطقه وبغات تسيطر على المنطقه ديال المغرب العربي باكمله. لهذا ما تاخذوش بسهوله التاريخ مهم جدا، والجيل هذا والاجيال المقبله، سورتو الاجيال المقبله، لازمها تعرف الحقيقه، لازمها تعرف الحقيقه. والا غيفوزوا بنا. السلام عليكم.